بالبيت. okay، اشني هاي؟ شو ثقيلة على ما يستدير. هسه غرفة النوم هاي مالتنا، اقدر انام؟ اي اقدر والله انام، ادوس على ايدي يمكن. خلا بعدين يابا الاستدارة. شنو هاي؟ وين الاعدادات؟ يمكن هاي. ايه شو؟ ايه هسه ايه. اكل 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 بيتزا، اكل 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 من هاي الكيك، اكل اكل اكل. هسه انت دبلت بطنك. هاي مال انذار، هذا يصير حريقة او شيء. حلو حلو حلو. هذا باب الخروج، nice. بسم الله، سد سد. والله انفتح ونسد. الله، وسخ هذا المحل. هذا مقفل، يعني عندي بس هاي وهاي مفتوح. هذا شنو؟ هذا شنو؟ يابا هاي مكناسة، من هنا ننظف نظف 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 ونرجعها بمكانه. يابا شو بيه عدل. اوه لبسها الشيطان يا شباب. الله وين هاي؟ الله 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 الله. اوه يابا هذا هو، هذا المهم وقفت. هذا هو حلو. حاسب اقدر. اي والله اي والله طبيت الحاسبة. start، على ما اتوقع اشغلها. اي sign. هو امازون هنا. هاي شنو؟ اوه اقدر اغير الحيطان الوان. سبلت. اي والله اشتري سبالت. والله انا اقول اشتري هذا الغالي لو الرخيص، الغالي لو الرخيص. والله اخذ كل شي غالي. خذ هاي وخذ هاي، نبلش بالرخيص. بس الكرسي ياخذ اغلى كرسي. انا اقول لك لا، عيب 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 عيب. شنو هاي؟ شاف الصور. وين ما انت جاي تسوين انت خالي؟ وشنو؟ شو جاي تشوي انت خالي؟ ولك شنو هذا؟ ترى ما يطلع كباب ولا تكه ولا معلاق، يطلع سمكه. هذا الميز. وين يابا تدوس عليه شبيك؟ ايه بعد اخذ هنا واخذ هذا. يعني هذنا انا ما اتوقع بيهم مربح يعني. والله اخذ هذا السبلت همين. لا تخليها بخاطرك، اخذه كعايتي همين. يعني هذاك يبيع سوالف مستعمله، طلع هو ارخص من الجديد يعني، فهذا هم يفيدني. اخذ هذا. وكان يوصل غراضنا. يا هلا ويا مرحبا، يا هلا ويا مرحبا. يلا طبب، يلا طبب. هذا يكون اللي فوق كل حلوين. كيباوت. الله ستة. بس هذنا شباب انا فكرت هذن البلايات احطهم هنا. شو تقولون؟ ايه هنا كلش زين. nice. حلو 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 حلو. هذا خلاص انا اضوج من العواج حتى لو يكون باللعبة او فد اي شيء يعني. okay فرة فرة فرة. شوي بعد حلوين. زين وهذا اش كاتب لي هنا؟ كاتب لي تجميعة keyboard mouse وشاشة. خير ويا الله، توكلنا عليك يا الله. خلصنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ونستقبل الزبائن. ترى هاي يمكن اي سيريزي. هنا 23 عندي الحرارة. هنا ايش قد؟ هنا 25 حرارة. هنا ايش قد؟ هنا 25. يا مرحبا، يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. انا بس قالوا اكو حرامي هنا بالمنطقة. المحل محلكم خالي، انت جابك خالي. يا ولد انت جاب، يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد. فلوس فلوسك. يا عيد يدفعوا لي والله على التسداد. انت ليش ضايج يا فندي؟ ولك ليش ضايج يا ولد؟ وانت ليش معبس يا ولد؟ هذا ولك اجي هذا الحرامي يمكن. وين؟ شبيك؟ وين شبيك يا ولد؟ اسف شرطية، اسف حبيبي، اسف، بس والله هو حرامي يعني. تقدر مسحورة؟ والله انا انت شنو؟ انت بالكهرباء تشتغل انت؟ ايش هالاشكالات هاي؟ ايش ما شاء الله، الله يحفظك امك حبيبي. شو يطيرني؟